السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم عندنا ليكليبس 16 اكليبس 16. غنحاول ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا المميزات ديالها وطريقة استعمال ديال بعض لي زوبسيون اللي فيها بالديتاي بالتفصيل، وفي نفس الوقت غنحاولوا نجاوبوا على بعض الاسئلة التي وردت في بعض التعاليق سابقا. ندوزو نشوفوا كما كتشوفوا هنايا لا سونطرال الحله الجديده ديالها كتجي هايده. هنايا 16 لي زون كما كتشوفوا هنايا 16 لي زون، زايد واحد البورني ديال الاليمونطاسيون اوكسيليير. هادو كاين هنايا واحد، كاين هنايا جوج، كاين هنايا ثلاثه، على خلاف اكليبس 8 فيها واحد. هيدا باش ما كيجيوش ديك لي كابل اونكومبري في واحد الجهه. اذا 16 لي زون غتكون لو كونسوماسيون كثر من اكليبس 8. اذا الترونسفو ديالهم اذا لاحظتوا هنايا ترونسفو ديال 1.35 امبير هادي في الالتيرناتيف، على خلاف ليكليبس 8 كيجي فيها ترونسفو ديال 1 امبير. اكليبس 8 ها هي هادي اكليبس 8. اذا لاحظتوا الترونسفو ديالها كيجي ديال 1 امبير، ولهذا كنصح اللي غيستعمل الكليبس 8 ويدير فيها اكثر من العدد ديال الديتيكتور اللي هما اوتوريزي، ضروري يرد بالو، لان غتوقع له لي شوفمون ديال لابارتي الكتريك ابتداء من ترونسفو الريدريسور والريغولاتور ال ام. وايضا زايده هاد البور ميكرو يو اس بي هنايا بور ليزون سيري مع البي سي، استخدام هذا الكابل ميكرو يو اس بي. على خلاف قبل كانت كتجي كنا كنعملوا لا ليزون سيري بهاد لا بروش هادي، وكنا كنستعملوا هذا الكابل، هذا كابل بروست اللي هو عباره عن جوج ديال لي كابل. وايضا فيها 3 بارتيسيون، هذه هي اللي مهمه. لا بارتيسيون هي اللي غنهضروا عليها اليوم بسيطه ان شاء الله. 3 بارتيسيون يعني تقدر تارمي لا بارتيسيون اللي بغيتي، تفرق لي زون على حساب لي بارتيسيون، وتارمي اولا ديزارمي لا بارتيسيون اللي بغيتي. وايضا فيها لوبسيون باش تزيد واحد الموديل وايرليس اللي هو هذا اكليبس دبليو ال اكليبس وايرليس، وتزيد معاه لي ديتيكتور سون فيل. هذه في حالة اذا ما لقيناش شي حل مثلا باش ندوزو لي كابل من الديتيكتور، كاين هاد لا سوليسيون هادي باش تزيد هاد الموديل سون فيل. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي بارتيسيون، والهدف من هاد لي بارتيسيون هو بعد خطرات مثلا كتكون عندك اليوم مثلا كيقول لك انا خصني مثلا ارمي واحد لابارتي مثلا ما ارميهاش. باغ اكزومبل السكنه مثلا السيد داخل في الدار خصو يرمي مثلا اللي على برا، كتعملوا بواحد بارتيسيون، ومن داخل كتعملوا واحد بارتيسيون اخرى. مثلا هو من داخل تقدر تتحرك ولكن ليكستيريور الي ارمي. اولا مثلا كتجبر واحد السكنه مثلا فيها 3 ايطاج مثلا، السيد ساكن مثلا في دوزيام ايطاج، يقدر يارمي الريتشوسي او بروميي ايطاج ويخلي الدوزيام ايطاج يخليها ديزارمي باغ اكزومبل. يستحسن ان قبل ما تاليمونتيو ولا نبرونشيو لي ديسبوزيتيف اللي عندنا كاملين نبرونشيوهم، ومن الاحسن نعملوا الروسيت لا سونطرال من هاد الكابالي هذا اللي هنايا، نشنتيو هاد الكابالي هذا بهاد سترابيوه، ونبرونشيو لي ديسبوزيتيف اللي عندنا كاملين، وناليمونتيو لو سيستيم، ونخليوه يرو ديماري، يعمل روسيت وديماري يرو ديماري، باش حتى الا كان شي بارامتر ديجا في لا سونطرال نبداو داكشي من جديد باش نعرفوا راسنا اش كنديروا. والكاباسيتي ديال ليكليبس 16 هي كتقدر تاخذ حتى 5 موديل، يعني 5 ديسبوزيتيف. بعد ما برونشيت لي ديسبوزيتيف اللي عندي كناليمونتي ونخليه يدير روسيت.
اون فوا كيسالي كيجيني كيطلع لي هذا الميساج هذا، كيطلعوا لي كاع لي كلافي اللي الا كان مثلا عملت اكثر من واحد كلافي كيطلع لي هذا الميساج هذا. يسيفي باش كتكليكي على اوكي صافي. اون فوا كتكليكي على هاد اوكي بعض الخطرات كيطلع لك هنايا هاد الميساج ديال طروبل. غالبا كتطلع ديك كتطلع الريغلاج ديال لوغلوج. يسيفي باش تدخل تريغلي لوغلوج وصافي. نركبو لا باتري صافي، وكنمشيو لديك الكافالي اللي درنا تما كنحيدوه صافي. هادي سيستيم الى بري ا ايتر اوتيليزي. هو طلع ديك الميساج ديال الميساج. بعض الخطرات كيطلعوا اكثر من ميساج. يسيفي باش تكليكي هنا وتشوف لي ميساج اللي كاع اللي كاينين كاملين هنايا ادروات ولا غوش. هنايا كاين انومالي وحده اورلوج انفاليد. يسيفي باش ندخلو نريغليو لوغلوج لو غيلادات وصافي. وبالمناسبه بغيت نهضر لكم على هاد البياسه هادي كتحيدها من هنا. هاد البياسه هادي كتحيدها من هنا هادي البلاصه ديالو. هنا كيركب هنا وهنا. هادي وهادو عاود كتهرسهم كتحيدهم وكديرهم هنا باش ما كيبقاش ديك البولون في الكابو، باش ما كيبقاش ديك البولون يبان هنايا. هادي غير بوليستيك وصافي. نبداو اذا بلي بارتيسيون. انا غنحاول نستعمل لا زون 1 ولا زون 8 ولا زون 16 مفرقين هيدا. غنستعمل غير 3 زون، وكل زون غادي نعملها فواحد بارتيسيون. نقدر نعمل بزاف لي زون فواحد بارتيسيون، ونقدر مثلا نعمل واحد لا زون وناسوسي لا 2 بارتيسيون اولا 3 ديال بارتيسيون، كيبقى لي الاختيار ديالي. مثلا غناخد 3 زون. هنايا بوغ لا كونيكسيون بوغ لانستون غنعملو كونيكسيون كونتاكت فيرمي. من بعد نشوفو فواحد الفيديو ان شاء الله من بعد كيفاش نستعملو لي ريزيستونس، هما مهمين. تيب دو كونيكسيون عملنا كونتاكت فيرمي كونتاكت سيك. نمشيو لي زون. لا زون 1 مثلا نعملو هاد التيب ديالها اونتري سورتي باغ اكزومبل. بارتيسيون هنايا الي اسوسيي لا بارتيسيون 1. لا بارتيسيون 2 ماشي اسوسي، ولا بارتيسيون 3 ماشي اسوسي. اذا نخليوها في لا بارتيسيون 1. نمشيو لا زون 8. لا زون 8 هادي تيب نعملو لها اونتري سورتي باغ اكزومبل. ونمشيو بارتيسيون نعملوها في لا بارتيسيون 2 هادي غنديكوشيوها. ونمشيو لا بارتيسيون 2 ونكونفيرميوها. ونمشيو دابا لا زون 16 نعملو حتى هي باغ اكزومبل بيريمتريك مثلا انستونتاني. اوكي انستونتاني ها هي. نمشيو لا بارتيسيون نعطيوها لا بارتيسيون 3 غادي نديكوشيوها. ندوزو لا بارتيسيون 2 لا بارتيسيون 3 كونفيرميوها. دونك خلقنا 3 بارتيسيون وكل بارتيسيون فيها واحد لا زون. باش نبروفيتيو لوكازيون انا غادي نستعمل لو ريست ديال البروغرام. غادي نستخدم الكابل باش نبروغرامي باغ لو لوجيسيال بروست. اذا نبرونشي في البور ميكرو يو اس بي ونكملو لو ريست ديال البروغرام باستخدام لوجيسيال بروست. هي لي لوكازيون باش نبروفيتيو. هنا لاحظتوا هنا كاين عندنا هنا لا فيرسيون قديمه شويه 5.3.6.0. هنا كاينه لا فيرسيون جديده 5.3.18.0. بور لانستون غادي نخدم غير بهذه القديمه. كنمشي هنا نكليكو على بوطون دروا كنعملو اجوتي ان سيستيم ليكليبس 16. كنكليكو بوطون دروا كنعملو ليغ لي بارامتر هو الاولاني. اوكي كود بي سي اي دي هو 1 2 3 4. كنقراو لي بارامتر ديال لا سونطرال. ريغلاج المهم ديك الساعه نشوفو هادو غادي نهضرو عليهم بالتفصيل. الا جينا لي اوتيليزاتور
كاين utilisateur كاين 32 utilisateur. utilisateur 1 اللي هو 000 الكود ديالو هو هذا، ها هو، هما لي زاتريبيو بارتيسيون. باغ اكزومبل هنايا غادي نختار بارتيسيون اللي غادي ارمي بها مثلا لوتيليزاتور 1 مثلا غنحسبو حنايا بحال ادمينستراتور، غنعطيوها لاكسي ديال 3 بارتيسيون. ها هما ابليكيو. هنايا اوتيليزاتور 2 باقي في هاد الساعه ما كاينش، اوتيليزاتور 3 ما كاينش، ديك الساعه نزيدو واحد لي زوتيليزاتور. نمشيو لي زون. لا زون 1 هنايا نيميرو دو ديسبوزيتيف اسوسي. الديسبوزيتيف هو لو ديسبوزيتيف اللي عندنا هنايا هو كلافي. التيب دو زون هي اونتري سورتي اسوسي على بارتيسيون 1. لا زون 1 اللي اسوسي على بارتيسيون 1. وهادو يزاتريبي الا بغيت تحيدهم ولا تكوشيهم. لا زون نمشيو لا زون نعملو ابليكي. نمشيو لا زون 8 type entrée sortie. La partition il est associée à la partition 2. هادو نكوشيهم par exemple هيدا كاريون كدا هادو. نمشيو نابليكيو. نمشيو لا زون 16 عاود كذلك حتى هي نيميرو ديسبوزيتيف. هنا الا حيدناها عملنا ديسبوزيتيف 0 ما طلعش الكلافي. هنا عملنا ايميديا، عملنا انستونتاني، اللي عملنا خواتي، ولي اسوسي على بارتيسيون 3. هنا كذلك الا بغينا نزيدو هاد لاتريبيو هذا ارمون بارسيال ارمون وي سا ديبون ديال نوتر شوا. كذلك هنايا في لاتريبيو نيميرو 2 نعملو ابليكي. هنايا في بارتيسيون الا خدينا لا بارتيسيون 1 هنا اللي مزيانه هو كل بارتيسيون كتقدر تتحكم في الطون دونطري و سورتي. بارتيسيون 1 مثلا تعمل الطون دونطري و سورتي ديالها ديفيرون على لا بارتيسيون 2 و ديفيرون على لا بارتيسيون نيميرو 3. من هنا مثلا غير 10 ولا 15. ابليكي. بارتيسيون 2 نقدر نخليها مثلا نملا هنايا 20. ابليكي. لا بارتيسيون 3 حتى هي عاود كذلك الا كانت عندك شي زون اونطري سورتي تقدر تخدم هاد الوقت هذا. ابليكي. من بعد ملي كنموديفيو لي بارامتر كنكليكو على بوطون دروا هنايا على الموديل اللي عندنا اكليبس 16 وكنعملو اكريغ باش كي ابليكي لنا هاد لي بارامتر اللي موديفينا. طبعا نعملو كود 1 2 3 4 ديال بي سي اي دي، وهنايا لو كود ديال ليتيليزاتور اللي هو 0000. اوكي. الا لاحظتو ديك كاريون انا عملت ديك كاريون اكتيفيتو هنايا في لا زون لي زون مفتوحين كيعطيني ديك السينيال ديال هذا. بالنسبه لي ديسبوزيتيف اللي عندنا برونشي مع لا سونطرال هو كاين السيركوي برينسيبال اللي هو هذا، وكاين هاد ال سي دي 32 اللي هو الكلافي هو هذا. حنايا كان عطينا لاكسي ديال 3 بارتيسيون وكاريون حتى هو خدام. المهم هذا لي زوبسيون بحال اللي شفنا لي زوبسيون اللي كاينين في ابارتير دو كلافي هما نيت كاينين هنايا. هنا النيفو ديال بيزير تقدر تطلع تزيد ولا تنقص في النيفو ديال بيزير. هنايا النيفو د بريونس، فيتيس دو فيزياليزاسيون انسي دو سويت. اون فوا موديفي هاد لي بارامتر هادو تعمل ابليكي. الا زدنا شي ديسبوزيتيف اخر بحال ليكزومبل اللي غادي نديرو في الخطره الجايه ان شاء الله غادي نهضروا على الموديل ديال وايرليس ديال واي فاي سون بيل. غادي تزادنا هنايا 3 غادي تزادنا هنايا ديك الموديل دبل بي ال. نديرو ابليكي ونديرو هنا بوطون دروا نعملو اكريغ دائما باش نابليكيو ديك الموديفيكاسيون في لا سونطرال. 1 2 3 4 000.
اوكي نديرو واحد ليكزومبل باغ اكزومبل. هنايا لي زون باقي عندي محلولين باقي ما سديتهمشي. اذا عندي لاكسي هنايا لي زون كاملين لي بارتيسيون كاملين. الا بغيت ندير واحد ليكزومبل مثلا نارمي لي بارتيسيون ارمو تيب دارمومون توتال. هنايا كيعطيني لو شوا شنو غنارمي، واش اريا 1 اولا نارمي اريا 2 اولا نارمي اريا 3. ارمي اريا 1 نكليكي على اوكي. اريا 2 غنخليها، غنمشي نارمي اريا 3 صافي. اذا ارميز دابا لا بارتيسيون 1 ولا بارتيسيون 3. السيستيم هو ارمي ربما غادي يديكلونشي لان ما عنديش لي كونتاكت محلولين هما ديكلونشاب. باش ما نطولش عليكم، باش ما يجيش فيديو طويل، تتم هذا الفيديو ان شاء الله. نشوفوه في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا لنا لايك وشي كومونتير تحت الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله.